السي انور، مساء انور، واش راك انور؟ بخير؟ يا الحمد لله. شكون المعلم هذا اللي قدامك؟ هذا اخ اياد خويا. هذا السي اياد. اياد، السلام عليكم. انور، البارح قلت لي ال ferraille تاع الطابله نوجدو. ferraille ها اللي خدمنا la ceinture tout باراتو واجدين. باراتو واجدين. مازلنا نستناو في المحسن يجزنا الصباح ال huit. او قال لنا الصباح باذن الله يكون عندكم ال huit اربع قناطر. وبارك الله فيه ونشكر كاع المحسنين. ما شاء الله، تاع الدروجه انور راهم ندرو تحفه. هذوك زيد تحفهم انا ferraille. عاود لي. تحفهم في ال ferraille كي تحفة. خلصوا دير لهم فيديو يشوفوا الخدمة كيف. الهضرة ميدان. انا نخدم فيها شغل داري. هذه وعدتنا بها في النهار الاول. أنا انور. داري ودار خالتي يمينه رامسي كيف كيف. ربي يعطيك انور. والله ربي يجعلها في ميزانات حسناتنا، وهذه راهي للوالدين ماشي لينا. ان شاء الله يا ربي. الله وربي يرضاو علينا الوالدين. امين ان شاء الله. لا من جهتهم. وربي يتقبل منك يا انور. الله بارك الله فيك. علامك في الظلمه. نعاونوا مولاها ربي. واش رايحين نديروا هنا فواز؟ انا في ال deuxième étage هذا دا. اه هنا مرتاح، هذه هنا كنت. بقداش تطلع هذه يا فواز؟ متر 80. متر شغل بالكون وكم في الظلمة فواز. انا خلصنا. ولا ما قلتوش électricien جاب لكم الضوء؟ الطريق هذه ويضرب الضوء من النظر. ما عليهاش. هو ما عليهاش. هي الحمد لله يا ربي. انور، وجد لنا الطابله تاع الدروجه فواز. خلاص، هو بربي شرا ما بقاش فارس. ما بقاش بزاف، ما بقاش بزاف. اي روح ربي ينورها عليك ان شاء الله، ربي يضويها عليك. بوعلام العزيز، شوف معايا خويا. تفضل. وجد روحك، كان لحقنا لل dalle de sol. يعني واجد. وجد روحك، رانا لحقنا لل dalle de sol. كاش مشكل خلاص. مول الكوزينة قال لي ما نهزش les mesures، قال لي حتى نديرو ال dalle de sol. est-ce que عنده حق؟ اه عنده حق، إيه. عنده حق. هيا OK يا ابو علام، وربي يعطيك خويا فواز، بارك الله فيكم وربي يجازيكم. هي لازم la chape. la chape هيا مشات ابو علام، سهل الحال. هي ربي يعطيكم خوتي وربي يقدركم. ال chef chantier تاعنا راك واقف على الخدمه، الله يبارك. واش هو هذا اليوم؟ الحالة زاهيه. اليوم الدراري شام هنا. الدراري شام عقاب، انا كنت عند فواز وابو علام الفوق. اه والاخرى وهنا ها. شكون هو اللي راهو هنا؟ يطلطر عليه. كمال، هذا كمال. كمال الوراق. خاوتي، شفتوا اللي خدم لنا électricité في الدار؟ عندنا électricité numéro 1 عزيز مناع، ها هو خاوتي، هذا هو اللي دار لنا التحفة الفنية اللي l'autre اللي سقسيتوني عليه، قلتوا لي شكون هو. هذا هو l'électricien خاوتي، ادعيوا له كامل دعوه خير وربي يعطيه ان شاء الله وربي يجازيه. والله انسان طيب، والله انسان طيب اخي. عزيز انسان صامت صامت صامت، اكد لي على صاها مش صامت. صامت صامت. صامت وصامت. ايه صامت، انسان silencieux. ومعاه احلى menuisier سمير، مول الشطحه الاسطورية تاع الخطبه، مول الشطحه الاسطورية. ما زالت يا سمير، ما زالت. ومعانا شتو عزيز، كي تلقى عزيز في ال chantier تلقى حليم. هذو خاوتي منكر ونكر تاع électricité، كي يتفاهموا ونلقاهم ساكتين نعرفهم رايحين يخرجوا لي تحفة وخدمه من عجب، خدمة من عجب. حليم، ربي يعطيكم ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ربي يعطيك ان شاء الله. بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله. كمال، كي نلقاك طالع لي فوق l'échafaudage ونلقاك جالسي قدامك نعرفها باللي خلاصت، ما بقاتش. صايب ربي façade صايب. façade راحت. صايب ربي. والله يا شوف كمال، coup de main برك تاع يومين نفوتوا نخلصوا البنيه. اللبس انا درنا له واحد الخطه، درنا له واحد الخطه، درنا له واحد الخطه. بربي ان شاء الله من الخميس في الليل تبات لهنا الحالة مبنية وملبسه باذن الله. ها مشات الامور كما راني مخطط لها. ربي يعطيك، وكي العادة كمال راك 10 على 10، ربي يجازيك خويا. جيتك نهارات على غفلة لقيت كز واحد الكابل طويل، واش كنت دير؟ هذاك هو خيط ال parabole. مسقد منظم. منظم مريض كلش. Les chaînes يجيو كل. اه بربي ان شاء الله. كيما راهم. هنا وهنا ال parabole وهنا. على بالك كي تقول ال parabole c'est-à-dire عمي عمار. ال parabole ال climatiseur هنايا. ايا ربي يعطيك يا عمي عمار. احضر يحضر. ربي يسترك ان شاء الله عمي عمار. زوج électriciens تاعنا تاع ال chantier، شوفوا اليوم كي دخلوا للبنيه، واحد يبني من الداخل والاخر يلبس. ربي يعطيهم صحتهم ان شاء الله، خونا حليم دراج وخونا عزيز مناع. فواز. فوازة، واش راهم يديروا les électriciens؟ واش راهم يديروا les électriciens فواز؟ شوف، vérifie الخدمة فواز، قول لي علاه. ما جاوش خدمه. شوف معايا، انت يا منا ت vérifier وعمي منا ي vérifier. عزيزه دورت، شو نقول لك؟ زوج شيفان chantier موراك ي vérifier لك في الخدمه، زوج، ها فواز وها عمي العيد. او قالوا لك واصله عزيزه، باهيه باهيه. والان مع الفقرة الاخيره، فقره ال placo-plâtre، groupe انيس واسكندر حسناوي، ربي يبارك لهم ان شاء الله. تفينات هذا الطاج تاع اختنا عبير، راح نبداو له في ال dalle de sol ان شاء الله تعالى. هذه ال chambre الاولى c'est bon fini، والثانية c'est bon، هاي هذه c'est bon fini، هذه ال chambre الثانيه، وهذه ال chambre الاولى c'est bon fini، خلصت من ال placo-plâtre. وهذا ال hall وهذا ال hall وهذا ال hall، ça y est، ربي يبارك فيهم ان شاء الله. تبقى هنا ال salle de bain. طاج تاع عبير باذن الله راهم في اللمسات الاخيره. خوتي، ادعيوا لنا رب العالمين يوفقنا ان شاء الله، وربي يعطيكم ان شاء الله.